تشعر هذه الأم المرضع بالعطش الشديد، بحيث شربت مباشرة من بركة يختبئ فيها 60 تمساحا جائعا. كان هذا التمساح الفتي يراقب أنثى القرد المستهترة باهتمام. تبعت الأم الشرب. إنها غلطة كبرى. سحب التمساح الأم وصغيرها. لتمساح النيل واحدة من أقوى العضات على وجه الأرض، فأسنانه الحادة مصممة لتنغرز في لحم ضحاياه، ما يسمح له بالتشبث به دون فرصة للهروب. الحركة التالية هي إغراق ضحاياه، لكن التشبث بالأم والصغير لم يكن مضمونا. يعدل التمساح عضته، وخلال هذا الوقت أفلتت الأم، لكن ذراعها المكسورة كانت كحكم بالموت عليها. أطلقت عائلتها نداءات الإنذار، وفي غمرة الخوف أوقعت صغيرها. إنه حي، لكنه قد يموت في أي لحظة. على القردة تشتيت التمساح قبل أن يهرب بالصغير. أولا يستفز عم الصغير التمساح بجسمه، ويتأرجح أمامه كمصارع، ويستخدم أقوى أسلحته وهي أنيابه الحادة. يبلغ طول أنيابه 5 سنتيمترات، أي ما يعادل طول ناب أسد. يريد مهاجمته، لكن جلد ظهر التمساح مدعم بصفائح عظمية، وهي درع صلبة جدا يصعب على سكين اختراقها. أفلت التمساح من العضة وسحب الصغير، لكن التماسيح الأخرى تريد سرقة وجبته، لذا غادر الماء ليواجه والد الصغير الآن. وبوزن 30 كيلوغراما يبدو خصمه لا يستهان به. إنه يضربه مرة بعد مرة، ويطارده بعيدا عن الماء ليجبره على إفلات الصغير. انهزم التمساح وعاد إلى الماء دون الصغير. لقد تفوق العمل الجماعي للقردة على المفترس الضخم، لكن الإنجاز البطولي للأب كان متأخرا. فقدت مجموعة القردة فردا، لكن روح العائلة بقيت عالية.